طحناها بعد شنها العوادي، هاي الفاوة خلناها بعد شنها العوادي. ساحة الاحتفالات تروح تشوفها مكب مال النفايات، انواع النفايات، السوق كذلك. هاي المكتبة كانت يعني يعجبك تقعد بيها، عامرة وحلوة وجيدة، طاحوا بيها، فلشوها وخذوا بيبانها، خذوا جامها.